دوك البنات اللي كيمشيو مع الدراري للبحر كيتبحروا مع الدراري، بنات كيتبحروا مع الدراري، كيفاش كتقدروا وكيفاش كديروا ليها؟ شنو هي هاد الجرأة هادي؟ واش انا معقده ولا واش انا في شكل ما كنقدرش نعوم مع الدراري، ولا هادشي بصح ما خاصوش يكون؟ ما فهمتش كيفاش كتلبس بنت دو بياس وكتمشي مع دري يلا عرفتو غير البارح كيتعافى كيقول يلا نديك للبحر وكيمشيو للبحر وكتعوم مع دري. ما بغاش تفهم ليا هادي كاع.